السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلامي لجميع الرياس والناس محبي البحر. حنا الآن تنتواجدوا في شاطئ المحيط الأطلسي، يعني الشاطئ اللي قريب من سيد الهاشمي، البياج ديال التازي. فهاد المنطقة هذه زوينة، فيها مصيد عجيب، وأنا تتعرفوني أنني مولع بالصيد ديال السمك. حنا سيدي جينا هنا، اخترنا هذا المكان، درنا المظلة ديالنا هنا، صوبنا واحد البراد ديال اتاي، هو تبارك الله اخويا جا هو هذاك. وطيبنا سيدي الطويجين ديالنا، الطويجين ديالنا هو كيطيب، ها انتم كتشوفوا معايا. بلاتي غادي نفتح اخويا. ايه شوف الغديوه كيف دايرة يا سيدي، شوف الغديوه كيفاش دايرة. هذا طاجين ديال الكلوه، هذا كلوه ديال الخروف ديال العيد، تبارك الله والصلاة على النبي. ايه يا سيدي، ايوا سيدي شوف حنايا تحت واحد ال falaise، يعني واحد نسميوه حنايا بحال اش كنسميوه عندنا حنايا، نسميوه بحال واحد الجرف، يعني جرف تقريبا بحال الجرف. فيه الظل، فيه الظل. حطينا المستلزمات ديالنا هنايا اللي غادي نحتاجوها، كاين ال glacière، كاين هاد السكان ديالنا، القصب. حنا ان شاء الله ملي غادي نتغداو عاد غادي نبنيو القويطين ديالنا ونمشيو. مشاو الاصدقاء تيقلبوا على الطعم، وانا باقي مقابل الطويجين هنا. نتمنى الله ان ندوزو هاد السبت والحد مزيان ان شاء الله. ايوا هذه دعوه للناس اللي كيبغيو البحر يمشيو لهذا المكان هذا، ومزيان بزاف، فيه الهدوء تبارك الله. ولكن كاين واحد الكيلومتر ونص ديال الطريق، خاصك تمشي piste، يعني على رجليك تشد السيكان وتركب. وكاين كنكريو الكروسات، كنكريو واحد الكروسه كيدينا بواحد 80 درهم وكيدينا وكيرجعنا، تنديرو معاه التوقيت. رائع جدا. نتمنى ان نترككم هذه المناظر الجميلة هذه، والى الملتقى ان شاء الله.